اسعاف، ليك فهني عالم بيض عم يسرقوا الدجاجات. شو؟ هذا الموضوع. عشا. ايه ولا حركة، ارفعوا ايديكم. شيل باروتك لك اشلي، هدول بياطرة. بياطرة؟ وش بدهم بياطرة بدجاجاتنا؟ بدهم يلقحوا لكم جيشاتكم مشان هذا ضد فلونزا الطيور. شو؟ فلونزا الطيور. جودة يا جودة. لك آي شبك يعلوا لقلبك، شو بتحب الشعير؟ تعال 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 اسمع، حسان اجى لعنا قال شو؟ قال بده يلقحوا دجاجاتنا ضد وزة الطيور ضدها. ولك على واي لقحوك، شو جنيت؟ لك لا مجن مجن حتى سألوا لحسان. اي مزبوط. هلا ونحن بدهم يلقحونا شي؟ لا لا تخافوا، انتو ما راح يلقحوكم، بس دجاجاتكم. شو القصة؟ شو صارت ديوك عند الحكومة أهم من الزلم يعني؟ خلاص ولا جودة ولا أشلي ولا وحياة أختي إذا بتجيب سيرة الحكومة لعصل لك لسانك وزته للكليب. آي آي ما تنفرش، شبك شبك، حكينا كلمة حقك علينا أوستين. اسمعوا لا انت وياه، الساعة 3 اجتماع لكل أهل الضيعة قدام المخفر، كلياتكم بتروحوا. ولا شو هالاجتماع؟ هذا الدكتور بده يلقي عليكم محاضرة ضد فلونزا الطيور. منيح الموقوم بلا شبك له عم لطف جو. عم تنكت مها. يا حسان يا حسان، خف اجرك شوي قبل ما يجي الدكتور. يلا ابو نادر يلا، ها احلى بيض لاحلى ابو نادر سيدي. هلا اذا اجى الدكتور ما بنقدر ناكل ولا لمه بعد ما يروح. شيلها على الارض، شيلها. خيو ارجع خدني بعد شي ساعة ونص ساعتين. قول الله. مرحبا، شو وين العالم؟ هلا بيجي وتعال كلك لقمة معنا لبين ما يجي، اعطاني 5. لك شو كلك لقمة يا ابو نادر؟ نحن موعدنا الساعة 3 ما في حدا بين. الف فولو دكتور بقى، شو مفكرنا نحن بانجليزيا يعني؟ هون العالم بتقول لهم 3 بيجوا 4، 4 ونص، وعلى كثير على 5. كول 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 هيك البيضات بلديات ما فقاسيها، كول شري. ليش هيك نايمين منظرهم مدري كيف؟ والله هذا ابو نادر سيدي بحبوا للبيض عيون. ما هو هون الغلط يا ابو نادر. نحن جايين نوعي العالم على هالقصة هي. كل شيء له علاقة بالدجاج لازم ينطبخ بدرجات حرارة عالية كتير. ليش؟ لحتى يقضي على الانفلونزا اللي فيه. طيب دكتور، وكيف الواحد بده يعرف بانه انعدى؟ سؤال وجيه. هو من جنب الواحد بصير بيعطس، ومن جنب تاني بصير بيسعل، ومن جنب ثالث يعني هذا آخر يعني شو اسمه بصير معه. فهو لما بيعطس وبيسعل وشو اسمه بصير كل جسمه، كيف بدي اقول لك، بصير بيجعه جسمه كثير، فيعني خواصره بينحلوا. لك ايه حاجتك بقى ولك دكتور تعمل لي من حبه قبه؟ كل سنة بنقرب وبنعطس وهذا شو اسمه اللي عم تقول عنه وما بصير شيء، وين المشكلة يعني؟ ليك شو عم يحكي؟ بعرف انه القريب يعني الواحد بيسعل فيه وبيعطس فيه وشو اسمه، بس القريب العادي يومين ثلاثة بتروح القصة. بهذا القريب تبع الانفلونزا 99% بيفطس البني ادم. حسون، مرة ثانية إذا بتقلي البيض عيون، والله عيونك لقلعن، ولا بتضل حاطن على النار عم تقليهم عم تقليهم لحتى يتشلطوا وتطلع ريحتهم محروقين. هيك أنا بحب البيض. لا والله تسجل علينا دين احسن ما تتسجل سرقة. يا الله. دجاجة بلدي بياضة عدد واحد. والله بلا بسجل بياضة أحسن. دجاجة بلدي عدد واحد. جايك. ليبة. هاي جاية. ما يوضخي لنا هالدجاجة لشوف. يلا. رجعت حليمة لعادتها القديمة، من زمان ما سرقت من دجاجات بديعة. ماشي. ما سرقت من دجاجات بديعة. ما سرقت ولا ما سرقت العمى في عيون عيونك ولا ما سرقت، ولك كله برسم الإعارة مسجل مقيد على الدفتر وبتقولي ما سرقت. الله يعدمني اياكي الهي بليلة ما فيها ضوء قمر، بعدين كانت انفلونزا الطيور شغالة، هلا لقحوهم كلهم. فوتي الابري ولا فوتي. كيف ما حسوا عليك؟ اجت الدجاجة لعندي وقالت لي خدني خدني جودة جودة خدني فوتي. ابو علينا لسه بيقول لي زوفة وليمون. لك يا ابو نادر، هاي الانفلونزا غير انفلونزا الطيور اخي. طيب دكتور، هذه حبة الالتهام تبعت ال500، هذه الحمراء والسوداء ما عرفتها، ما بتساعد هذه؟ اخي لا حبوب ولا غيره، غير الحجر الصحي ما بيمشي حاله. وين العالم يا ابو نادر؟ وين العالم؟ والله مو معقول هيك، كمان انا تارك المستوصف وجاي لهون مشان نشرح لهم للعالم، ما معقول يعني. انا لولا هيك فلا بترك المستوصف. طول بالك له دكتور، والله ليش بصلتك محروقة ما بعرف، رح تاكلني بلا بلا، خلصنا انا بشرح له شو هي كيمياء. لك شلون بدك تشرح لهم يا ابو نادر؟ شغله ما بتفهم فيها، شلون بدك تشرح لهم؟ بركي حدا سالك شي سؤال شو بدك تجاوبه؟ طيب خلصنا خلصنا. حسون بتروح بتدور على بيوت الضيعة كلهم وبتسألي اياهم لهون مثل الغنم. هذا سيدي بدي حدا قاوم. اي مو فلقه، خلصني خليه ينبسط الدكتور بس. يا رب حدا يقاوم، يا الهي. هلا دكتور، يعني نحن اذا جبنا شوية زعتر اخضر، زعتر خليلي بري مع حبتين ثلاثة كبش قرنفل وغليناهم وصرنا نتنشأ منهم ونشرب. لشو؟ لا مشان هذا الانفلونزا الطيور. ما لك لسه بدي انفلونزا اخي، انا طالع استنى العالم برا. والله هو اريح لك. جودي لاسعد. نعم شو حبيباتي، ما عزمناكم اليوم تشرفونا على المخفى؟ دايما ان شاء الله بالافراح. شو اجباري هي؟ لا لا ما اجباري ابدا، بالصرمايه. ودخلك حسام بنروح لحالنا ولا نحن معزومين كل واحد مع عقيلته؟ مع عقيلته؟ هاي شرفونا كل واحد منكم هو وعقيلته، تضربوا فيها الماركة انت وياه. كل عام والله مطعم هالجيش من جي شو؟ لك يمكن من هالشايع الابر اللي عطوني اياه. يعني الحلال جبتيها، لو ساوينا شي تنتين ثلاثة للاكل قبل ما يغدرونا بهالتنتين. تذاكروا شيء؟ رح شيء. ولا صالح ولا قاعد عم تتلسع هون هيك، ليش ما نزلتوا على المخفر؟ خير خير، شو فاهمة بالمخفر لحتى اروح انا وزهرة يعني؟ ايه ما قالوا لكم في اجتماع ولا؟ قوم يلا تحرك. طيب هلا بنروح، تسهل انت. ومغيظي سهل امرك ان شاء الله، لا مرة تسهل، يلا ولا تحرك، شو بدي اركض وراكم؟ واحد واحد تو. طيب طيب خلاص، هلا بروح معك وخلي زهرة بالدكانة لحالها. لا ما بتخلي زهرة بالدكانة، النسوان قبل الرجال. قومي يا مرة قومي، أمرنا لله. لك روحي، إلهي وفقك ويخلي لنا إياكي. مين هاي؟ الحكومة، ليش في غير عاملة قيمة للنسوان؟ نعم. ضروري تفرشهن لهالطربوش. هاي ضروري يا بنتي، ضروري ضروري. يعني إذا ما فرشيته شو بيصير؟ إذا ما فرشيته بتعتد خملته وبتنتزع وبتروح هيبة المخترة كلها. اي دخيلة مختار تخريمة الفوقة، إيه ما عنده طربوش بالمرة، بفوت ايمت ما بده لعند مدير الناحية، انت الطربوش ما بفوتوه. ولا لا مفع عيونك ما تحكي ولا؟ اي شو حكينا؟ لك السعد ملافظ، الهي اخ جاي على بس امسكوا له هذا المقص تبع الشجر وقص لك لسانك. ولك بلقتل بلقتل خلاص. ما سمع انت ايش عم تحكي؟ قال شو مختار تخريمة الفوقة بفوت امتى ما بده على مدير الناحية وبلا طربوش. لك هون لانه هذاك حرامي بيسرقوا بطعمه، انا ما راح اسرق ولا راح طعمه لا ولا غيره، ولا دق الباب لا لعنده ولا لعند غيره. لا ابوي انت لا تسرق ولا تصير حرامي، الله يخلي لنا اياك ويخلي لنا هالطربوش فوق راسك. لو مختار له شو له؟ ليش قاعدين هون؟ ما بتعرفوا في اجتماع بالمخفى؟ هاي فهمنا هون نعرف في اجتماع، بس ما بدنا نظبط الطربوش الاول. بعدين بتظبطوا دخيلك لاحق. لا ما بعدين، شو بدك يعني انزل لتحت وتروح هيك قدام العالم؟ دخيلك ودخيل هيبتك انت. سرعتنا ولا؟ سرعتك ها طفيته طفيته اضرب لك ضربه. ضربه، اضرب لك ضربه، اشتغل لك شغله، صار على الفاضي. يلا بعد هيك. حاولي يا جماعة. عيون شو بهيبة العكسة. انا بستغرب منين بيجيبوا العالم على الشغل. يلا بنتي يلا. يا جماعة الخير خليكم معانا شوي، ترى هذا المرض ما له دواء، ها؟ وفرص النجاة فيه إذا ما لا معدومة فهي شبه معدومة. نعم. لذلك خليك معنا يا مختار. عفوا. لذلك البيض الني والدجاج المالو مطبوخ منيح، هي كلها شغلات بتؤدي للعدوى بالمرض وبالتالي إلى الموت الذؤاب. ذؤاب يا لطيف ما والموت. لك سمعونا ولا دكتور، حياتي انت بدي اسالك سؤال اذا بتريد. تفضل تفضل اسال، نحن يا جماعة جايين لهم مشان تسالونا. هلا الشلفون الملقح اذا اكلناه من انف الشيء؟ هو على كل الاحوال يعني لازم تطبخ اللحمة كثير منيح. حلو، في حدا شيء عنده سؤال ثاني؟ نزل هالمكسورة انت عشتك تساله. لا عفوا بالله دكتور لو سمحت بعد الاذن تبعك يعني. تفضل يا مختار. الله يعطيك العافية، يعني كيف نستطيع ان نميز بين الزيغه المرضانة لا خلاص لا، والزيغه الما مرضانه؟ شو هي الزيغه؟ يعني هي الجيجه التي تمر بفترة المراهقة. ايوه. يعني شو بدي اقول لك يا مختار؟ يعني انت بس تتفرج عليها اذا كانت صفراء مو صفراء يعني ببين عليها هي انها مرضانه، بتكون عم تسعل عم تعطس. كيف بدها تبين؟ ما بتبين. لك حاجتنا بقى ولك مختار العمارة خلصنا، انا بمر لعندك كل يوم الصبح بشوف جيجاتك فيهم شيء ولا لا، خلصني بقى. حاجة هيمان وبلا مزرطة، بعدين عيب قول في نسوان موجودين، عم نحكي يا اخي كي نرفع المسؤولية عن كاهلنا، مزبوط دكتور؟ ما تاكلي جيش، مدي ايدك. ما باكل حرام. ولك مين قال لك انه حرام؟ جيجاتنا مثل جيجاتهم وهن مثل اخواتنا، يعني الحال واحد، شبك وليك ليه؟ ما دام هيك ذبح من جيجاتنا. ولك ما تخافي، ما في شيء بيضيع، كله مقيد على الدفتر، كل جيجة اخذتها مسجلها مشان وقت الترجيع، لك شبك ولا؟ شو هالصوت؟ يمكن اسعد عطاس راجع. لك شبك شبك، شو صار لك؟ شو صار لك؟ يا عمي شو صاير لك؟ بردان بردان. غلي لك زوفة أو مليسة أو ميرمية أو زعتر فلسطيني أو كركديه؟ لا كركديه، لا كركديه لا. لك ليش بلا الكركديه بتدفع شوي ولك أسعار؟ هي خسكانة جماعة. بترتاح شوي صغيرة. ارتحت ولا ما ارتحت؟ هي خسكانة جماعة. كركديه لا، كركديه لا، كرك كرك كرك. منرجع لكلام الدكتور، الشغلة ليست بحزورة وليس بدها شرح ولا فحص، مثل القريب العادي، إذا صابت الواح بيسعل وبيعطس. أسعد عطس. ليس. هلا كلام الدكتور كان واضح وصريح لا لبسة فيه، إنه الواح إذا سعل وعطس وشو اسمه، بس ما فهمنا شوي شو اسمه. المعنى بقلب الشاعر يا حبيبي، شو بيعرفني؟ ولك عم قلكن أسعد عطس، سمعته بإذني سعل وعطس. أو شو اسمه؟ أنا سمعته سعل وعطس، بس ما سمعته إذا شو اسمه ولا ما شو اسمه. بحظي ما بدك الهلبكة، يعني يعملوا دورية مشتركة من رفاقنا اللي فوق يعني بوزارة الصحة، يحاصروا الديوك والجيجات ويذبحوهم كلهم وبلا وجعة الراس. ولك أسعد عطس رح يصير معه فتاق من كتر ما عطس وسعل. ولك أسعد عطس عطس شبكة، ولك عطس أسعد العمى بعيونكم شبكة. أسعد عطس، والله عطس. لا يا شفاتو استووا، معلش معلش اتركهم اسا على النار زيادة، بتعقموا بتعقموا. بيحتروا هلا؟ لك يا اخي بيحتروا، انا ما بحب ولا البيت الا محروق، العمى. احترامي سيدي. اهلين، شو في؟ سيدي الوطن في خطر، الأمن الطبي في خطر، أسعد عم يسعل ويعطس. شو هالحكي؟ يسعل ويعطس من هلا لبكرة، شو شايفني دكتور؟ محشوم سيدي محشوم، بس الأمر فلبس إنه أسعد يمرض بهالتوقيت هذا بالذات، ما غريبة؟ لك يا بني آدم، طول عمر العالم بتمرض، بقى شو الغريب اللي فيها؟ أنا قصدي إنه وضعه الأمني، قصدي وضعه الطبي يعني، ما ممكن يكون له علاقة بتفلونزا الطيور؟ العمى كيف راحت عن بالي هاي؟ سيدي شو رايك جيبوا لاسعد رفعه فلقه خلاه يبطل يعطس ويسعه؟ اسكت انقبر انت ولا شو طالع بايده هو؟ شو يعني بنتركه؟ هذا اللي فرقنا بريحه طيبة، بس وينك؟ بالك ثم بالك اذا بتجيب سيره لحدنا، روح تحرك لشوف. عمرك سيدي. مع السلامة. دكتور قال انه الطريقة الوحيدة هي الحجر. انا رايح جيبه. لك وين رايح؟ ما بدنا نعمل بلبلة بالضيعه. والله حيرتي له ابو نادر، يعني بتركه؟ لك لا لا تتركه خيو، بس الدنيا تصير ليل والعالم تنام، بروح انا وياك على السكة بنجيبه هو ومرته لانه اكيد عداها. بقى فوت هلا كفيني البيض، يلا فوت. حاضر سيدي. يلا. حبيبتي عفوفة، حياتي انتي، ليكي اوعى تاكلي اي شغله لها علاقة بالدجاج او بالشلوفينها، وقد ما فيكي قد ما فيكي طعمي لامك وابوكي. ولا سليمة، بدك ابوي وامي انفلونزو مشان انت يخلالك الجو؟ عفوفة حياتي، مين جاب سيرة انفلونزا الطيور؟ هلا هيك فسرتيها؟ لكن كيف بدك تفسرها يا ابن الكلاب ها؟ ولا بدك ياني انا ومرتي ننفلونز ونموت لحتى يفضالك الجو وتتم تغازل بنتي؟ مشتهي شي مرة يا مختار هيك نقعد نتناقش رجل لرجل انا وياه. تكرم على راسي استاذ سلنجو، انت بتأمر، بس ثواني بس، ما ثواني بس بعد اذنك. بهالمشلوعه هي لا بدي خليك تشتهي الانفلونزا ما تنولع. فهمان فهمان يا ابن الكلاب، فهمان فهمان. مختار، الهي وربي ومولاي والسامع دعائي تصيبك انفلونزا الطيور وتضل تسعل وتأح وتعطس وشو اسمه؟ ولك يبريني عن ديني، اذا ما انفلونزا الطيور فيها شرف اكثر منك يا ندل. ولا بنت الكلاب لساكي واقفة هون، فوتي شو بتصرمي؟ لا هذا لو كان مأنفلونز وفطيس ما كنت ارتحت والله ريحني. خلصنا بقى، خلصنا لساته الشاب، حرام عليه. بدك يحرم جلدك عن عظمك، ما شايفتي لهالشعب بنتك، ما شايفتيها عاملته تحت شباك السيباني لهذا الواطي. شو سيد عبد السلام مين كان يوقف مثله؟ صحيح كنت واقف تحت شباكي، بس حضرتك كنت تعيطي لي. وهلا هو اللي عم يوقف مو عفاف. زوية. نعم. هلا هدول جماعة حجر الصحة لا حول الجيجات كلهم، بس القرقة قاعدة على البيت ما حدا شافها. هاي ممتاز لك، بكرة من الصبح باخذ القرقة وبحطها تحت شباك الهشاعة، بيجي هداك الواطي تعطس بوشه بأنفلونز بموت برتاح. تعي باطي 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 باطي، تعي باطي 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 باطي. سيدي شو رايك نعمل اقتحام؟ شو رايك اخلعك نقرة الدين كيف اشلحك من فوق لتحت؟ ربي نيعك. أسعد أسعد لك أسعد. شلون الوضع؟ لك شباك شباك، لك في حدا عم بدق الباب. أنا إيمانة بدي أوصل مكانك. لك طول بالك طول بالك شباك. ما حابي لعند حابص لك، فهمت؟ طول بالك طول بالك. لك إلا تحزقوا وتمزقوا، روحوا عند الكلب الأسود والزقوا. الساتكن هون، الساتكن هون. هلا شو؟ ايه حسونة، ايه سيدي، كيف سهلة؟ يلا يا اسعد، ضب اغراضك انت ومرتك والحقوني على المخفر. حاضر سيدي، سيدي مخرة شو عاملة؟ شو عاملة؟ خلص ولا يهمك، هنيك بفهمك. طيب ماشي سيدي، بس ضروري تكون معي بديعة مرتي لأنه عرض هذا. خلاص ولا؟ يا عم بعيونك مفكرنا زعران والله قطاعين طراء، في عليك على هالتفكير. حاضر سيدي خلص، مثل ما بدها الحكومة، الحكومة قالت خذوا نسوانكم اخذنا نسواننا، الحكومة قالت ما تاخذوا نسوانكم ما اخذنا نسواننا، منيح هيك؟ منيح، يلا فوت لشوف، ضل جهز حالك انت وياه ولا حولي. حاضر، لوين سيدي؟ لك على المقبر. سيدي نفس المخبر، نفس المخبر. لك عص العباولة نفسه، الحقنا يلا. ناخذ معنا اغراض. لا. الشو الشو راح فيها. شايفتك كتير مبسوط. لك ماني مبسوط، ماني مبسوط، بس مرض هاد ما بيمزح معه، يعني الواحد بيروح وبيروح غيره. الله يساعدهم عليك. شو قلتي؟ الله يساعدهم عليك. ولادي بقى راسك تكسروها، ما تحاوني، روحي من هون يلا العنقلة، يلعبك بعيوني عيونك إذا صحي. ما ناقص غير تردي في وشي. عليكم يا سيدي فساد خلبية، تبلي بتبلي. ما طلعنا ما طلعنا غير على الاجتماع سيدي، ليك يا فحل الهوا من الصبح وهو عم يعطس. مشان هيك جبناكم. ايه على حكي، لا سيدي اللي بيمرض بحبسانه. لك ما حبس ولا اسعاف، هذا اسمه حجر صحي مثل ما قال عنه الدكتور، لانه في شك بانك انت مقرب من هذا تبع الطيور. بس انا سيدي انا ما مقربة، ليش جبتوني معه؟ بتكوني انعديتي بس ما مبين عليكي. يلا يا حسان خذن على غرفة الحجر الصحي، زربون. سيدي والله ما عملنا شيء، والله تبلي بتبلي. اقول لك حسان علي ما سأل منه، سأل منه ولا رح تأثر. هلا شو عرفهم انك عم تعطس؟ حكومة، حكومة عندهم في السعودية كتير. بس أنا ما عم بعطس ولا، ليش جابوني لهون؟ لا علي ما علي زعلت منها، تبرأت مني هيك فجأة، ما هيك تبرأت مني بسيطة بسيطة. شفت عطست عطست. كرام يا ابو نادر سيدي. اهلين يا حسان، طمني حبستهم؟ اي سيدي حبستهم. يعطيك العافية. بس في شغلة ثانية بدي اقول لك عليها سيدي. شو خير؟ هلا هذا المرض الانفلونزا هذا الطيور ما بيعدي؟ اي بيعدي. معقولة ما يكونوا عدوا حدا؟ والله ما خطر على بالي هالشي يا حسان. وهي اجت على بالك، يعني شو بدك تسوي؟ رايح حقق معه هلا لاعرف مع مين اخذ وعطى. مين شفت يا اسعاد؟ مين شفت؟ بس جودة سيدي، بس شفت جودة، هيك جودة لحاله. تذكر تذكر يا اسعد وقل لي، سلمت على حدا غير جودة؟ مرقت من جنب حدا؟ سيدي ما طلعنا من البيت ابدا، شربنا متى نحن وبيت جودة وبس. حسون سكر هالباب والحاني عن بيت جودة لشوف، يلا. بريء حسان والله بريء، كله منه. لك اطلع اطلع بلكي فلتوها، شو بدك تقلن اذا شافوك؟ ولك عزرايين اللي ياخذك ان شاء الله، ولك ما بتخلي الواحد يتهنى بشغله، العم في عيوني عيونك، خلص اصلا طلعوا وبقول لهم نمس فات اكلهم، مبسوطة؟ جودة انت عم بحرس له بيته لاسعد. حضر حالك انت ومرتك والحوني على المخفر، يلا. فيها فلا، اذا فهني فلا لجيب ديبه معي، اذا ما فا فلا بنزل لحالي. ما عم طيبة، بدك تنزل انت وديبه وبالمخفر بفهمك كل شيء، يلا. ماشي، على راسي الحكومة، حياتي انت ابو نادر، حياتي انت، ديبه، يلا جهزي حالك لشوف، معزومين عند ابو نادر على المخفر. تعال. لا شو مأزمين حتى عم تدفش فينا، بعدين لا عطسنا ولا سعلنا ولا رحينا، عشو هاللحشة؟ من حفر جورة لأخوه وقع فيها. ديبة ما تخليني استعمل سلاحي ها. يا واطي، عن جد جوزك واطي. لا تشلح ابو نادر، لا تشلح سيدي. ليش ولا شو فيك؟ هلا يا ابو نادر، نحن ما جبنا جودي لانه احتك مع اسعد. طيب بس نحن ما حققنا مع جودة لنعرف جودة مع مين احتك. بحضي معك حق، ما خطرت على بالي هالفكرة. هي خطرت ببالك، شو بدك تسوي يعني؟ معناتها لأقوم حقق معه لأعرف مع مين أخذ وعطى. بمين احتكيت؟ احتكيت بالضيعة كلها سيدي، واح واح، ما تركت واح ما احتكيت فيه. هلا عدل لي هون واح واح لشوف، يلا. عندك أول شيء صالح، احتكيت فيه بالدكان، كنت عم بشتري إضامة مغبرة. وصالح احتك بزهرة. سجله وغيره. عمي بيسة المختار. والمختار احتك برزمية وعفاف. سجله وغيره. يا الله شو اشتقت له لأخوي سليم. تكرمي جودة، زكاتك سليم اشتقت له. عراسي تكرم عينك حياتي انت وسليم، اخذتم بوسه من هالخد بوستين ومن هالخد بوستين. سجل سليم. سلنجو. ومين كمان؟ ما في حدا كتير يعني، عباس ومحمود وجمعة وخميس وتحسين وفؤاد. حاجة لا تكفي يعني، بالمختصر المفيد الضيعة كلها هيك شيء. وإذا بتفلتوني شغلة نص ساعة بلحق بطلع تخريمة الفوقة بجيب لكم ضيعتهم كلها لهون. يطلع بلعب ضيعتي بتكفيني، لسه بدك تجيب لي ضيعة ثانية ولا؟ يلا لشوف الحاني هسه. أنا المختار عبد السلام بيسة، بدك توقفني إلي ولعائلتي؟ ممكن تقول لي ما هي الأسباب الموجبة التي أدت إلى ذلك؟ مختار لا تعلي صوتك بوشي ولا تحرجني إذا بتريد، عم أقول لك أنا مضطر آخذك على المفاور. شو مضطر ما مضطر؟ أبو دهيم شباب، نحن لا عطسنا ولا أحينا ولا شو اسمه، مشان شو بدك توقفني؟ لك يا مختار يا مختار، العلاج درهم الوقاية. حسان أنا بحكي مع المختار، أنت ما بصير تحكي. قرب مختار لقلك، قرب شوي. نعم تفضل. هات شواربك وهي بوسه من شواربك. يا مختار أنا بقدر أتركك بالبيت، بس أنت بترضاها يقولوا عن أبو نادر في عنده خيار وفقوس؟ خلص ماشي، أنت بتمون أبو نادر. يلا روحوا أنتوا تيسروا وأنا طالع أقنع العائلة الكريمة مشان تنزل معي على المخفر. ماشي ماشي حسان، يلا قدامي لعند صالح لنشحطه على المخفر. حرك يا شيخ. يلا. لعمة شو عم يعمل عندكم أدهام؟ قال بدهم يوقفونا بالمخفر مشان انفلونزا الطيور. لا أولا كمان انتي بدهم يوقفوك؟ قولي والله. والله. معناتها سابقك، خفي خفي اجرك، سابقك احجز محل، اصلا انا حاسس اني معي انفلونزا. هاتسو بحبك بحبك. ماشي. الحقيقة يا ابو نادر هو اشترى من عندي سكر، بس الله وكيلك لا صافحني ولا صافحته، طيب كيف بده يعديني؟ هلا تنفس بدكانتك ولا ما تنفس؟ تنفس والله، والله الحقيقة تنفس يا سيدي. يكفي. حسان اشحط لي اياهم لشوف. يلا. يا ابو نادر شو كل ما تنفس عندي واحد بالدكانه بدي سد له دمه، يعني اقطع له نفسه يعني. انا اللي بحدد هالشيء، انا رئيس المخفر. شاي اسلم حالي لحالي. لك يا عيني عليك، والله انت الوحيد اللي ما بيستاهل فلا بهالضيعه. مفتوح جوا؟ لك على شو مستعجل؟ هلا بنفتح لك جوا وبتندك على كيفك. حسون حاضر، فوت افتح له لشوف جوا، يلا. تفضل استاذ. دكم بهالزنزانه، فوتوا انتوا كمان، يلا يلا. فوتي زهرة، حركوا بس عم بتوجبوا لي بعضكم، يلا اندفسوا. قسما بالله العظيم ما بستنى عن انفلونزا الطيور تاخذك، ها بقتلك بايدي هدول، ها فكسور الشر من اولها ودير وشك هذيك الجهة ولا تبليني فيك. حاضر، الواح بيطلع بالملوك. قومي ولا قومي لشاع عليهم، قومي. لك قومي خلصينا بقى. سم الهاري. وشك هذيك ولا؟ يا جماعة بدي أسألكم سؤال، هلا أبو نادر ليش زربنا هالزربة وحبسنا هالحبسة بالسجن كلياتنا سوا؟ ما لأنه احتكينا ببعض وعدينا بعضنا البعض؟ والله مزبوط. هو أكثر واحد احتك فينا، ليش ما حابس حاله معنا؟ مستحيل، لأنه هذا تبع الطيور بخاف من الشرطة. يمكن أنا عم امزح للطفل شاو. يا أمي برنية برنية. ولك زرنطيطة حاج تلطف جوبة، عطسة التوم تروح فيها شباب. سيبه خليه يعطس، بركي بيروح فيها وبنرتاح منه. وشك ولا؟ ديمون؟ بعقله بعقله يا ابو نادي. ديمون؟ ابو نادي. لك شو بك ولك مختار؟ العمى ما بيدخل لسانك جوا تمك لا ليل ولا نهار، شو بدك؟ يابا صحيح انت ابن حكومة، بس انت ما بتنعدى مثلنا. بنعدى كيف ما بنعدى؟ طيب ما اكثر واحد بيناتنا انت احتكيت. ايش العمى كيف ما خطرت على بالي هي لك يا مختار. حسون، حسون، يا حسون. نعم ابو نادر سيدي. فوت وراي وقفل الباب من جوا بسيك لعندك. ما بس الشحن.